المواطن العراقي بالصيف اذا طلع راح شغله او راح الدوام، وخصوصا الموظفين، يروح بشكل ويرجع بشكل ثاني، يعني بين قوسين وباختصار يروح عراقي ويرجع صومالي. بأيام البرد أيام الشتاء والرصيف. جاءنا فصل الصيف، جاءنا أحلى ضيف، فيه الشمس ضاحكة والسماء صافية. سمعنا انه بغير دولة درجة الحرارة عندهم اذا عبرت 30 درجة مئوية يسجلون حالات انتحار. زين خلينا نشوف الشعب العراقي ايش سوى بعد دخول درجة الحرارة عنده الى 60 درجة مئوية. اهو ايش قد حارة، حقهم من ينتحرون بالخارج. عاوز صدقتك حار؟ ها برنامج الصدمة. بس انا راسي راح تطلع خاتله ورا الشمس. هو انت هيك طيب، ما عندك احساس، ودومك مخبل الناس. ايش عجب ما يقولون جمعة مظاهرات؟ لك بابا انت ايش قد غبي، لك بابا يا مظاهرات. لك انا حار بالصراصر من ورا الحار، لان بكل مكان القاه. ايش عجب الصراصر مو عوايدهم، ايش عندهم بيتكم؟ شو يسوون؟ لا والله ما عندهم شيء، بس جو يحصلون لجوء ببيتنا، لان بيت ابو محمد اللي قبالنا بيتهم الاوضاع بيه تعبانة. انت ليش عصبي؟ هم عمركم سباحة لو بالبلم جويات؟ لك بابا انا عايز منا الحار ومنا كهرباء ماكو ومنا الصراصر، النوبة تجيني انت وغبائك. انت مو صوتك، والله مو صوتك، صوت الشمس اللي سوت بك هيك. روح على كيفك، واذا انتم بيتكم فاتحين لجول الصراصر، انا شنو ذنبي تفيك علي؟ مي التانك حاليا يعتبر سلاح مميت للعراقيين، لان العراق اذا قرر يصبح الظهريه، هو طبعا ما متعلم على الحر ولا متعلم على الشمس، فراح يحتاج جوه الدوش لان المي الحار، فنصيحه قبل لا تطب تسبح روح انزل وودع اهلك. انا لا ما تظل هيك، لا ما تظل وسخ وخايف من مي الدوش. لازم احط حد لهذا المي وافوت اسبح، اموت نظيف احسن ما اموت وسخ. يابا انا قررت اسبح. شنو؟ انت ايش فيك تخبلت؟ لك ما وين لا تسبح، تموت محروق بمي التانكي. يابا انا قررت ما اعيش وسخ واموت نظيف، واتحدى كل تانكيات العراق. كافي عاد. فقدتك يا عز الناس، فقدت الحب والطيبة، وانا من لي في هالدنيا. طبعا نحن رغم كل هذا قاعدين بوسط بيوتنا والله ساتر علينا، وجا نشكي من الحار ومن تعب الشمس وتعب الصيف، بس احنا ناسين شيء. احنا ناسين قواتنا الامنية وحشدنا الشعبي اللي واقفين على الساتر وجاي يحمونا بوسط هذا الحار وسط هاي الظروف اللي جاي نمر بها حاليا بالبلد، وناسين ايضا انه اكو فقراء واكو نازحين قاعدين بالشارع لان ما عندهم بيت. بقول الحمد لله لان احنا حالنا احسن من حال هواي عالم. الظهر يحمس حمس البيت لازم ننحبس، حكينا يخبز على الشمس خيرنا ظل.